السلام عليكم. فيديو جديد من ليدل، هاد النهار الجديد ديال ليدل. شوفوا هذه ديال المعطر ديال الدار اللي كدير فيها ديك الريحة ولا البريزو هذا. المهم كلشي عارفه ديالها، شوفي كيلصق لها الضو، دير فيها داك الزيت ديالها هما وكدير ريحه زوينة في الدار. معطر شو هنايا هذه ديال الصابون حتى هي déjà كانت ولاو رجعوها دابا، دير فيها الصابون تحطيها حدا لافابو. ها هي الثمن ديالها هو 7.99، 7 اورو و99 سنتيم. وهذه الثمن ديالها هي 18 اورو. وهاد الملحة، هذه الملحة بحال الملحة الحية ديال المغرب، وهي كتلصق على البريز وكتطلق ريحه زوينة. ها هي كاينه هذه وكاينه ها هي اللون ديالها من الداخل. هذه حتى هي عاد جابوها جديدة ما كانتش هنايا. ها هو الثمن ديالها عاوتاني تحت منها، والثمن الاخر هو ديال داك الماكينة ديال هذيك اللي حداها ديال السخانه. هذه ديال ها هو الثمن ديال هذه وها الثمن ديال هذه. هي هذيك دايرة 14 وهذيك حتى هي يمكن 14. هذه الميزان ديال الحرارة ها هو هذا باش ديال التقلاب ديال السخانه، الدراري الكبار الصغار كلشي، يعني كيصلح للكبار والصغار صافي. وهذه ماكينة ديال الحسانه ديال الرجال الوجه، ها هي الثمن ديالها عاوتاني ها هو حداها. وهنايا هاد المنظمات ديال الدوش، السليلات ديال الفاط وداك الشيء. المهم هادو ماشي بالدوم، راهم بالخيط، داك الخيط اللي كيكون بحال الخنايش، الخناش، خنشات ولا خنايش ولا ديال الخنش، خنشه تاع اللي كيكونوا ديال السكر شحال هادي. ها هما كاينين ثلاثة ثلاثه، يعني ها مورينا شنو نديرو فيهم. كاينين هاد المدورين وكاينين هاد الطوالين. ها هما الاسبانيول اللي مضروبين على هاد التخربيق. وهذه ديال ال papier تحط فيها كلينكس، ها هي الثمن ديالها هو هذا 4.99، هي 5 اورو. يعني هادشي اللي جاي الجديد اليوم ديال ليدل. هذوك السليلات ب8 ها هما. وهذه حتى هي ديال لافابو، تحط حدا لافابو للشيتا وداك الشيء، وهي وكريمات وداك التخربيق. المهم دايرة 3 اورو. ولات كاين اللي كتعلق هذه ديال الدجاج باش تغسلي الدجاج، هذه زوينة ديال الدجاج، هذه دايرة 6 اورو هنايا. 6 اورو ديال هذه. هذه espejo ها هو مراية صغيرة بيضة. وهذيك الاخرى حتى هي واحد ال boîte عاوتاني حتى هي منظمات وداك الشيء. هذه اللي بغى يقاد طفيراتو، ها هي الثمن ديالها هنايا لتحت، ها هي ال manucure ال pédicure. ها هي هنايا، ها هما المواصل هادوك اللي باش كيخدموا اللي فيها، وهاد الثمن ديالها وهداك الثمن الاخر ديال هذا. هنايا هاد الجلدة هادي ديال الدوش، هاد الطاب، هاد البلاستيك هادي اللي كتفرش في البانيو، كاينين فيها ثلاثة ديال الالوان، كاين الازرق وكاين الابيض وكاين ال gris وكاين الكحل واقيلا، ولا ما لا ما كاينش كحل. المهم ها هما وفيهم ال tamaño اللي بغيتو، راه كاينه اللي رقيقه كاينه اللي غليظة. والطول ديالهم ها هو هنايا غادي نوريه لكم في هاد البلاستيكه في هاد البلاكه. والثمن ديالهم ها هو، هي 7 اورو، 6 اورو، 6 اورو 99، منقصين لهم زعما. هنايا هادي ديك المراية نيتو هذا باقيين كيبانو صافي. هادو زوينين، هادو اللي كيتفرشوا في البانيو راه زوينين. وهنايا هادو ديال الحمام اللي كنديرو بهم شعرنا، هاد الفوطات حتى هما ورخاصين صراحة، 2 اورو 49. ها هي فيها كاع هاد الالوان هادو اللي هازه في يدي، فيها ال gris وفيها داك بحال pistache وفيها ال gris فاتح وال gris المغلوق، هما ثلاثة ديال الالوان. وراها كبيرة ماشي صغيره. المهم ها هي كي كتبان لكم وكلشي عارفه. ها هي الصدفة ديالها من اللور دايرة 2 اورو 49، حتى هي زوينة وماركه رطبه اللي تشرب الماء. كاينه واحد الماركة اللي كتكون ماشي ما كتشربش، هاد الماركة هادي كتشرب الماء، هاد الماركة هادي رطبه يعني زوينة. هادي كنحتاجوهم صراحة هادو، راه الثمن ديالها. شوف هاد الكادر هذا تا هو شحال زوين، هذا الكادر باش ها هو. المهم ها هو هنايا بالتصاور وداكشي، الديكور ديالو زوين صراحة، وداير 9 الاورو و99، هي 10 اورو، ديك السنتيم كيحيدوه ما عرفتش علاش. ها هي هنايا 9 الاورو 99، هي 10 اورو. هادو اللي حداه هنايا واحد الفومبرات صغيورين هكا ديال يجيو مع حدا الطبلة وداكشي في وسط الدار. زوينين حتى هما، ها هما وخفيفين ورطبين، يعني هادو غير في lavadora ولا تصبنيهم. وها الالوان اللي فيهم، وحتى هما راهم 10 اورو، ها هما 9.99 اورو. وبقاو غير هاد 3 ديال الحبات هما اللي كاينين، هاد الجوج هادو وهاد البيج هما اللي كاينين، ها هما. وهذا هو الثمن ديالهم حداهم صافي. وال colores هما هادوك. هنايا واحد الشبيكه هيا هادي نتمنى نوريها لكم عاوتاني. هادو ال cuadro، هادو الديكور اللي كيجي في الحيط، ديري فيه شي ديكور ولا ديري فيه كتب ولا شي حاجة. كاين في الكحل وكاين في الابيض، اللون الشكيل ديالهم كيجي معلق زوين، وعندهم منين تعلقيهم كتعلقيهم فيما بغيتي وكديري فيهم داكشي اللي بغيتي. هاد اللون هذا كحل، هما 3 كيمشيو في ال pack، ها هما 3 دايرين 12 اورو، ممكن 11.99 وقيلي. المهم نتمنى نبين الثمن ديالهم، ولكن الشكيل ديالهم في الحيط كيجي زوين صراحة. ها هما كاينين، ها هما البويض اللور غادي نوريهم لكم، وهادوك ال gris. هاد الشبكة هادي حتى هي يلاه جابوها عاوتاني ولاو حطوها، كانت déjà تحطات شحال هادي، دايرة 13 اورو. اللي كانوا جابوا داك المرة صغيرة شوية، هذه راه كبيرة حتى هي، كتجي في الدوش ولا فيما بغيتو ديروا فيها حتى هي زوينة. وهنايا بغيت نوريكم البيض حيت ما وريتهولكمش، ها هو راه كاين، هاي كاينه الكبيرة وهذه والصغيرة ديالهم. هنايا هادو ديال البنات هما راهم ناقصين فيهم جوج في ال pack، يعني دايرين بحال 2 اورو ال pieza، يعني 3.99 اورو. وهما الطايات فيهم كاينين ديال، كاينين زعما طايات فيهم 4 فيهم 5، كاينين هنايا ديال الولاد وكاينين ديال البنات، ها هما. وهذاك هو الشكل ديالهم، هادو تما حاطينهم هنا. التقاشر تاهما جابوهم على شكل عيد الحب. هنايا هادو ديال النعاس ها هما كيف دايرين، هادو تاهما مرخصين فيهم، تاهما ناقصين فيهم، داير 4.79 اورو. pero الطايات ما بقاوش، كاينه 42 40 38، اللي كيلبس هاد النمرة راه هي كاينه. هادشي اللي كاين، وال colores هادشي اللي كاين. ايوا هادشي ما كان. وهنايا واحد الموينطات عاوتاني تا هما زوينين ورطبين صراحة، ولكن دايرين 10.39 اورو وقيله 49، المهم 10 اورو راه هي كاينه. وهادو هما الشكيلات اللي فيهم، ها هما كاين هذا وكاين هذاك الاحمر ال simple، وكاين هذا اللي فيه زويقات في ال rose هو ابيض. صافي هادشي اللي كاين. هاد ال muñecos هادو راكم عارفينهم على حساب ال fiesta ديالهم. هنايا عاوتاني هنايا هاد الطون هذا راهم ناقصين فيه بالنسبة اللي بغاة. ال boîte راه فيها 4، ال caja راه فيها 4، فيها 4، حنا مولفين غير 3 كنجيبوهم ب2 اورو شي حاجة. هنايا 4 وحده، يعني دايرين فيهم uno por dos، يعني في الثمن الاولى والثمن الثانية. ها هو هنايا وحده كتاخذوها ب1.79 اورو وحده كتاخذوها ب1.40 اورو، بحال 8 ديال الحبات، 8 ديال الحبات كل caja فيها 4، راهم ناقصين فيه. وصافي. هنايا هاد العطريه هادي جابوها جديدة، هنايا هي كاين كل وحده وسميتها، هادي صراحة اللي ما عرفتهاش شنو هي. كاين الكوري، كاين الخرقوم، كاين هادي jengibre، سكينجبير هذا، وسكينجبير ديال اليد ديال القريعات كيصدق زوين. هاد الميكه ما عرفتش بشحال دايرة، كاين اللي كاتبين فيها راه هي عطريه ديال الطاجين، نشوف نتمنى نوريها لكم. هادو عاد جايبينهم، ها هي الطاخين كاتبين فيها الطاخين، ها هما كاينين ديال اورو، كاين اورو، كاين 3 اورو شي حاجة. المهم هادو عطريات كلهم جايبينهم. هنايا الفريز هذا نص كيلو، ال boîte ديال نص كيلو دايرة 1.99 اورو، حتى هي دايرين فيه ال rebaja اليوم. وفريز زوين صراحة وباقي صحيح تبارك الله قداش هو. غنوريكم ديال الكيلو عاوتاني تشوفوا كيشهي. ال caja الكبيرة هنايا ها هو الثمن ديال هاد ال caja الصغيرة، هذه هي. هنايا هذه ال caja الكبيرة تبارك الله كيف فيها الفريز غزال، شوفوا كيف داير. ها هي دايرة هذه 4 اورو شي حاجة، كانت 6 يمكن ولا 7، نقصوا ليها حتى هي اليوم. ناقصين في ال gamba هي اللي صورتها وما تصورت ليش، دابا ملي بغيت نحطها لكم ما لقيتهاش، ما عرفتش علاش. بزاف اللي ناقصين فيها، هذيك بطاطا ديال الدراري، داك تشيبس، المهم بزاف د الحوايج. شوفوا هاد الفريز هذا، هاد الثمن ديالو ها هي 4.99 اورو، كان 7 اورو. ايوا كما كنقول لكم نتمنى الفيديو يعجبكم ويجيكم خفيف ظريف وتتبعوه من الاول حتى الاخر، وشكرا لكم.